and welcome back to Lean Vlogs. اليوم قبل ما بلش بأي شيء حابة أشكر كل شخص فيكن دعمني وشجعني وعطاني كل السبورت اللي أنا كنت بحاجته بعد ما نزلت أول فيديو إلي على اليوتيوب. ممكن تتخيلوا كلماتكن قديه تركت فيني أثر كتير كبير وعطتني ثقة بالنفس ودعم لحتى ضل مكملة بالمشوار اللي أنا اخترته. رح أترككن هلأ مع شوي من كومنتاتكن ومسجاتكن وبعدين رح نحكي بموضوع كتير لفت لي نظري. مثل ما شفتوا انتو كلياتكن غمرتوني بلطفكن وبدعمكن وبتشجيعكن وبحماسكن، والأهم من هذا كلياته انتو حسستوني انه انا بقدر، انتو حسستوني انه انتو مآمنين فيني، اني انا قادرة اوصل للحلم اللي بدي اياه اذا سافرت واشتغلت على هذا الشيء. وحلمي بكل بساطة انه يكون في عندي نقطة صغيرة باليوتيوب اقدر من خلالها شارككن بتجارب من حياتي او سكتشات او افكار بدون اي فلترة، بدون اي تصنع، وبكل شفافية وحقيقة. وما رح أخفيكن أبداً، من بعد ما نزلت أول فيديو إلي على اليوتيوب صار قلبي يدق بسرعة كتير. ما كنت متخيلة نهائياً شو ممكن تكون ردود أفعالكن، بس من بعد ما قريت تعليقاتكن ومسجاتكن وكومنتاتكن عطيتوني الدنيا كلها وخليتوني أحس إنه يمكن رح أقدر أوصل للي بدي إياه. وهيك بكل صراحة أنتوا لفتولي نظري على موضوع كتير مهم. كل شخص فينا بيمتلك قوة فظيعة، قوة بيقدر يعمل فيها المستحيل absolutely every single time. خلينا نسمي هي القوة العصا السحرية. والسحر هو بكل بساطة كلمة بتقولها أو فكرة تخطر ببالك وبتشتغل على إنك تغذيها. كتير منا سهل يقول أي كلمة حلوة لحدا غريب، بس مرات كتير ممكن نبخل على حالنا بهي الكلمة الحلوة. ليه؟ لأنه نحن ممكن نكون أقسى ناس على حالنا أو حتى على الدائرة الصغيرة اللي حوالينا. فبتلاقي أب عم يبهدل ابنه إذا ما عرف يجمع 2+2، لأنه طبعاً بده إياه يكون أحسن حدا بالعالم. أو بتلاقي أستاذ جامعة عم يبهدل طالبه لأنه طلع بفكرة جديدة وما لها مألوفة. أو كمان ممكن تلاقي أخت عم تحد من أحلام أخوها لأنها خايفة عليه، ومن مبدأ يلي منعرفه أحسن من اللي متعرف عليه. ويلي أهم من هذا كلياته لما منجي نحن منطبق هي السلبية على حالنا، لما منجي آخر النهار ومنحط راسنا على المخدة ومنصير منفكر ومنقول يا ريتني كنت ناجح، يا ريت كان معي مصاري أقدر حقق فيها أحلامي، يا ريت كان عندي ربع حظ فلان أو فلانة، بس يلا شو بدي أعمل، هذا حظي، أو it is what it is. وهي أكتر كلمة بالعالم تضربني على عصبي. وهون رح أرجع للمسجز وللكومنتس اللي انتو بعتوا لي إياهم. أنا بتمنى يكون في عندي صفة على القليلة من كل حدا فيكن، كل حدا فيكن. يا ريت بقدر سمي الأشخاص بالاسم وبالصفة، بس طبعا ما رح أقدر أعمل هذا الشيء مشان خصوصياتكم. أنا عن جد بآمن إنه كل شخص فينا على كوكب الأرض عنده شيء حلو بجنن، بس نقدر نحن نشوف هذا الشيء نحن لحالنا قبل ما العالم تشوفه. ما ممكن نهائيا ما يكون في إنسان عنده شيء من رب العالمين يقدر يسميه نعمة. وهيك من خلال كلماتنا اللي منقولها لحالنا قبل أي إنسان تاني، ومن خلال أفكارنا اللي منغذيها لإلنا، منقدر إنه مو بس نشوف هي النعمة، ومنقدر إنه نطورها. كيف؟ ما بعرف، سموها سحر. لو تعرفوا بس قديه مفعول الكلمات والأفكار له تأثير كتير كبير على حياتنا، لكننا كلياتنا قلنا إنه فعلاً العصا السحرية بإيدي، وأنا قادر إني أعمل سحر وغير حياتي مجرد ما غيرت تفكيري. خلينا كلياتنا نحب حالنا ونشجع حالنا ونآمن بحالنا. ليش؟ لأنه نحن كفو ونحن منقدر.
إذا حبيتوا فكرة الفيديو لليوم بليز ما تنسوا تحطوا لايك للفيديو، تعملوا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس.